La tenue اللي نخدموا بها ها هي. نحتاجوا ال bottes، combinaison مبلعه وفيها هاد la bande هذه اللي هنايا جاية متينة شوية باش يدخل فيها الماسك. يتسمى النحلة على كل حال راه غير تطب باش تدخل. و les gants وال masque تاعنا عندنا l'accès باش نقدروا نشوفوا كاع منا، سما الشبكة منا، الشبكة منا، وجاك ها هنا جوج خادمين ال fumée منا، شايف fumée. ضروري كي راك تلبس مادامك تقرب راك تلعب بالنار. وهذه حاجة مهمة من الحاجات المهمين اللي راهم كاينين هنايا اللي هي المدخنه. لو كان ما تكونش عندك غير ما كان تقرب من الحالة صاحبي. المصالحة راهي هنا غير باش تصالح معاهم عاد روح لهم. هلا هاد العملية هذه بعد ما شعلنا الدخان رايحين نديرو في المدخل الرئيسي تاع النحل باش يدخل له directement لداخل، راك فاهم؟ هاي هذه عيطوا لها الشهده تاع النحل. يا خويا الشعب راه خدام هنايا محاينك، شوف كل واحد وداره.